يشفيها ان شاء الله. ربي يشفيها ويفضل. قالت لي مش خسارة على بلاد. هذه تكميل مجهودات. ان شاء الله اللي جاي خير، احنا ان شاء زاد ما الله. عاشت فرصة. عاشت. يعطيك الصحة، نعرفوك صاحب قلب كبير. عايشك ربي، عايشك ربي يخليك. تحية لكل جماعة بلديه برزق والسيد الوالي وريت باجه وتونس حسين وحكومة وشعبا، وان شاء الله مبروك عليكم مهرجان الزين هكا. ميرسي، احلى شمس، احلى ناس هاي، ميرسي خويا، احلى ناس واحلى شمس. خويا شمس الدين باشا من بعد ما سمع بالبهيم نتاع البلدية توفى وزنق وعليت معناها صعيبة باش تتعدى فيها وكل شيء، هاتينا التراكتور هذا خاص للبلديه باش يعودوا يتنقلوا به من بعد ما استحفظ خاصة عن نظافة معناها نتاع التراكتور، عن نظافة معناها نتاع المدينة وكل شيء. معانا شمس الدين يرحم والديه ويكثر خيره، القلب الكبير هذا هداه spécialement للبلديه نتاع تبرسق، ربي يكثر منه الناس الافعال الخيرية، يرحم والديك بابا الباهي. شموس، احلى شمس اخويا، ربي يبارك لك اخويا، القلب الكبير وكل شيء، هذا cadeau من عندك انت البلدية بابا الباهي. فاطمة فاطمة. cadeau من عند فاطمة، ربي يفضلها اخويا وربي يفضل ولاد البلاد، نحبوكم هكا بالكادوات نتاعكم ونعرفوك القلب الكبير. مسيو حوت عليك يا شموس، احلى ناس واحلى تبرسق اخويا، هذا هو.